شنو هي طاقة العوز؟ هي التحنسير باللغة العاميه. هي فاش كتكون عندك واحد الحصيصه ديال الفلوس مسخنه لك الجياب والجناب، كتكوني جالسة كتطلع على l'application، كتطلع على المزيوده، الله شحال كتحسي بواحد الراحة وبني سعيدة ومرتاحه وطاقة الاطمئنان. كتنغزك الظرافه حتى كتبداي تدخلي في واحد الشريه خاوية في عامره، كتولي شاريه واحد الماكينة خاوية وفيها المزيوده كاملة ومازال كيتسالوا. الماكينة كتقام عليك اكثر من الصداق اللي شديتي مع هذا الراجل، انت تقاميتي رخيصة شي شوية على هاد الماكينة. اولا فاش كتعرضي لشي عرس ولا شي مناسبة وكتنغزك الظرافه وكيطلعك النشاط وكتبداي تعلقي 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 المينضه كاملة وكتخرجي حتى فلوس الطاكسي ما عندك. اولا plan ديال شي وحده جايبه شي توب كتبيعوا لك بخمسة الاضعاف ديالو، كتعطيك حبل وبونت، ما يبقاش فيك الحال كاع دارت بينا. ولا كتبان لك في شي sac signé كتحطي عليه الخلصة ديال نص عام، 6 شهور يلا باش كتخلصي هذاك ال sac. وهذيك مولات السلعة اللي كتبقى تطلقك وتقول لك تي غير خودي.